Mes chers clients، السلام عليكم، مرحبا بكم عند بوتيك عفاف. شوفوا معنا les modèles جديد تاع اديداس، راه كاين كل موديل راه فيه ستة تاع les couleurs. شوفوا معايا les modèles مليح. هذا الموديل راه كاين، هذا راه كاين، هذا كاين، هذا، هادو كيما راكم تشوفوا كاع. كاين هذا الموديل داروا 250، 250، très bonne qualité، même prix، راه سوما ما شاء الله. مرحبا بكم، بارطاجوا لنا la vidéo رحفتكم. كاين هاد les modèles تاع les bottes تاني دخلوا جدد، هادو كانوا عندنا عاودنا جبنا منهم. كاين هذا جديد، كاين هذا فيه les couleurs شابين، كاين هذا الموديل تاني ما شاء الله tissu، هذا كاين، هذا داروا 3800، 380، 380. راه عندنا les modèles تاع les sacs تاني، حاجة شابه مالي كيما راكم تشوفوا معنا. prix داروا 75، كيما راكم تشوفوا 75. les modèles كاين هاد les modèles، كاين هادو، كاين هادو. مرحبا بكم، بارطاجونا فيديو الله يحفظكم. السلام عليكم.